السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ديتكم معايا جولة في الدرب حسب طلب المشتركات معنا في القناة. بالنسبة للاخوات اللي طلبوا مني دراوات، وطلبوا مني دراوات بالنسبة للاطفال، هذا المحل راه عنده كيما العادة، راه عنده دراوات سواء للكبار للصغار، عنده même كتان تاع سرابيت تاع les rideaux les bâches هادو. شوفوا كلشي عنده، même الاسعار راهم من 20 mille حتى 35 mille، حاجة شابه، qualité شابه. même هذا المحل شحال من مرة صوركم عنده في الدرب، الاسعار في متناول الجميع والحمد لله. هنا راني في rond-point تاع Place d'Armes خواتاتي، هذه طلع منا تاع الطرام، حنا ندخلوا منا للدرب، هذه نطلعوا منا خواتاتي، دخلة تاع Place d'Armes هاي لا دخلت تاع الدرب اللي جيت Place d'Armes، غادي تطلعوا على يديكم اليسرى تلقوا هذا المحل خواتاتي. تفضلوا معايا بسم الله. وكابي يجيكم الفوقه اللي يبيع les salons ويبيع الحوفه اللي شحال من مرة نصوركم عنده. يلا حبيباتي تفضلوا معايا بسم الله، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة، سلام. الله، ودائما عنده جديد هذا المحل في الدرب، والصراحة كاع يشكروا فيه، والخياطات بزاف اللي يدوا من عنده ويخيطوا، وبزاف الاخوات اللي كل ما نحطه يكتبوا لي في التعليقات يقولوا لي هاجيره هذا ناس ملاح وداير اسعار ما شاء الله الحمد لله. غادي نبدو بسم الله. bon هادو اللي راهم منا راهم نحطهم 25 خواتاتي بسم الله، كيما هادو 25، صح هادو تاع الصغار تاني. بالنسبة للاخوات اللي طلبوني على les draps بالنسبة للاطفال، هذا شوية حامي البنات، هذا تاني شباب 25. كاين تاني هذا ايضا 25 mille، هذا تاني ça va شباب، هذا اللي كان 25 مليح هذا. يا الله هذا تاني تاع الصغار، صحراي ماشي يبان لي غاية. المهم هذا ايضا 25 mille. شوفوا البنات هادو les draps كاع راكم تشوفوهم معايا، السعر تاعهم 25 mille، هادو 25. كاين الوان كيما كتشوفوا معايا، les couleurs foncées حاضرين كيما العادة، و les couleurs claires هادو تاع الصيف ما شاء الله. هذا ثاني تاع الصغار البنات، هذا 25 mille. هذا ايضا شوفوا 25. اللي نقد نجبدها هكا نوريه لكم، نوريه لخواتاتي، اللي ما نجمش الله غالب. هذا 25 mille، هذا ثاني شوفوا معايا 25 mille، هذا ايضا 25. ان شاء الله برك نكون نبين لكم معايا. يا الله هذا 25 mille. شوفوا معايا هذا اليوم جيت حشيه، كان عندي صوالح نقضيهم، قلت هي من نهار راني قريبه. بالنسبة واحد المشتركة طلبتني على دراوات، كل خطه تكتب لي هاجر دراوات دراوات، بزاف الاخوات اللي داروا لها j'aime على التعليق تاعها، c'est pour ça طلع لي. هذه هي حباباتي، هذا ثاني 25 mille خواتاتي. شوفوا معايا هادو اللي راهم الفوقه هنايا، هادو السعر تاعهم 35 25، مازال نكمل لكم. هادو اللي نوريهم لكم 35 mille، بصح تاع 25 مازال ما نكمل. 35 كاين بزاف، تاع 25 كاين بزاف ما شاء الله. زي جيتها مع الحشيه، داري صباحها شوية معمر، نغبن في التصوير. يا الله شوفوا معايا خواتاتي، كاين كيما هكا وكاين بهذا اللون، هذا ثاني شباب، هذا ثاني شوفوا معايا فراشه، هذا شباب هذا البنات 25 mille، هذا شباب هذا غادي نتاكد الى 25 parce que vraiment drap شباب، هذا بارد عجبني. هذا ثاني شوفوا اخينا، هادو عجبوني كتانهم شباب 25 mille. donc البنات منا دخلنا تاع 35 mille كما كتشوفوا معايا، هذاك اللي وريته لكم 35 parce que ال drap تاع الكتان شباب، هذا 35 mille خواتاتي شباب. شوفوا البنات هذا ايضا. 35. هذا ثاني شباب، هذا ايضا، هذا ثاني البنات شوف، هذا 35000. هادو منا ثاني 35. شوف هذا ثاني شباب هذا، وهادو اللي قلت لكم عليهم 35000 parce que ال tissu تاعهم يهبل شباب. هذا ثاني 35 35. عليكم السلام ورحمة الله. même تاع 25، تاع 25000 خواتاتي ثاني هادوك كاين فيهم ال tissu شباب، كاين كتان شباب. هذا ايضا 35. هادو كاع اللي غادي نوريهم لكم هنايا 35000. même هادو اللي راهم معلقين كيما كتشوفوا معايا 35000 ما شاء الله. شكون اللي يبغي الفراوله؟ et voilà هذا ثاني شوفوا معايا ثاني شباب هذا، هو كلشي شباب الدراهم خواتاتي. عليكم السلام ورحمة الله. شوفوا معايا هذا ثاني 35000 شباب عجبوني. هذا ثاني la couleur شابه هادي ثاني شوف. اروح جبد لي مين منا. شوفوا معايا خواتاتي هذا ثاني même عنده les draps تاع les bébés، دوك نوريهم لكم نيت باش غير حبه حبه نوريكم كاع المحل شرا فيه كيما العادة. كي نجينا لهاد المحل نصور لكم كل شيء، كان اغلبية كاع المحلات نصور كل شيء ولا حشمت زعما. هذا ايضا 35، هذا قريب يخوف parce que شباب ثاني. شوفوا معايا هذا 35000. هنايا غادي نروحو تاع هادو ثاني بزاف الاخوات اللي طلبوني عليهم، داري حطوهم عند الباب. المهم يا الله les draps البنات سمحوا لي، les draps تاع 20000 هادو كامل اللي غادي نوريهم لكم درك. السعر تاعهم 20000 كما كتشوفوا معايا. même اللي راهم معلقين شوفوا معايا، même اللي معلقين 20000. شفتوا معايا ما شاء الله. شوفوا هذا ثاني تاع 20000 شباب كتان. شوفوا هذا شباب هذا. بالنسبة هادو les draps تاع الصغار تاع les bébés السعر تاعهم راه 35000. هادو راهم 35. شوفوا معايا même les draps تاع 20000 مازال ما نكملهم البنات، كاينين تاع 20000. شوفوا معايا خواتاتي ما شاء الله. شفتوا هادو كاع اللي نوريهم لكم les draps هادو السعر تاعهم 35000 كيما كتشوفوا معايا ما شاء الله. هادو السعر تاعهم 20000. دي فيكتوريا سكري. كاين تاني هادو، هذا تاني 20000. وكاين تاني هاد الموديل ايضا 20000 خواتاتي. كاين بزاف ما شاء الله تاع 20000. البنات راه عنده même كتان تاع سرابيت، هادو راه حاطهم 25000 خواتاتي. في الحقيقة قال لي بقى لي غير هذا الموديل، هو مدار يجيب شحال من الموديل، قال لي مع رمضان وكاع، قال لي bon هاليما ما تكون دخل عاود سلعه جديدة. بالنسبة هادو صاي خواتاتي نروحو هنايا هادو صح on sait jamais وك رمضان كمل وكاع ان شاء الله عاود. وطولنا في عمرنا ونصوموا عاود ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله باذن الله. Bon رمضان كريم ايضا. كي تبغي تشري ثاني هادو راهم 25000 خواتاتي، 25000. هذه هي. كاين هذا ثاني الفاخ تاع رمضان 25000. Bon هادو تاع رمضان خواتاتي كيما تشوفوا معايا السعر تاعهم 25000. غادي نروحوا هنايا هادو تاع ال potager، هادو السعر تاعهم 20000 خواتاتي. هادو les rideaux اللي يجو تحت ال potager، وكان اللي يديرهم rideau تاع الطاقة كل واحد وكيف. هادو السعر تاعهم 20000. عاود نفكركم هما لهنايا. هذا الثاني البنات 20000. Et voilà البنات. بالنسبة هادو ثاني les draps تاع الصغار، هادو السعر تاعهم 35000، كتانهم شباب. هاي خواتاتي على هادي ثاني 35000. هذا ايضا 35 خواتاتي. قديت نجبدها نوريها لخواتاتي. الله تيلوطو ولا شي. شوفوا البنات 35. Bon بالنسبة للكتان تاع الصغار les draps راهم حاضرين تاع 35000، هادو 35. وهادو منا 30000. وراهم كاينين les draps كيما كتشوفوا معايا ما شاء الله. شوفوا معايا كاينين les couleurs ثاني ما شاء الله، دو جوليوس. هادو 20000.